كريم هي اداريه، وهذا طلب من عندي. خوش، انا إيه، اريد حسين. انتمي، اي اريد انتمي، انا ما منتمي هسه، انا اريد انتمي من جده وجديد الى نادي الزوراء، هذا طلب. ليث إذا حسين مو السيد بالهيئة العامة رئيس للزوراء؟ لا، بس مو بس غير ده، هسه هذا طلب، مو تقول انت موجودين. راح ابين لك نقطة، راح مو هو شوف هسه شوية. شنو النقطة؟ لا، مو انا بالاداريات ترى. ها، ما تعرف بالاداريه؟ لا، انا ما اعرف بالاداريات. زين. ما راح ابين لك نقطة. زين. انت مرة قدمت على الهيئة العامة كابتن. اي. انت كنت وش سويتوا؟ لا، كنت انطيت الكتاب مثل هذا الحج رشيد. كنت رئيس نادي لا، مو الخطوط. رئيس نادي، مو رئيس. اسمعني. ابو علي، ابو علي، بس دقيقه. اسمعني، خلنا لا نكمل. رئيس نادي ولا جيبوا حجي رشيد راضي هنا. مثل هذا طبيت للنادي، قلت له حجي مدير هذا الإدارة. مدير الاداره. إيه. قلت له كابتن فلاح والاخوان ما موجودين، فلقيتك انت. هسه هذا طلب، هذا رسمي، باعوا، هذا طلب رسمي. عوف الراح، انا هسه كنت ما كنت، انا هسه اريد ارجع النادي. هذا ما طلب بيجي. طلب الهيئة الادارية الموقره المحترمة ميم عضويه، ارجو التفضل بالموافقة على دخولي في الهيئة العامة العامة لنادي الزوراء مقابل دفع قيمة الاشتراك البالغ 5000 دينار، مع الشكر والتقدير، لاعبكم نادي الزوراء. هاي تفضل، تريد تاخذه تاخذه، ما تريد تاخذه انا بس انا قلت لك عرضه أنت للادارة وخليه، ما اذا يريدون يجوز لك يحبون شان، انا لأن اكون. كنت انت عضو هيئة كان ما عامة. يجوز له، هسه هو الرجل. هسه ما انا دا اقول لك من ذيك المرة من قدم كان زين. ما يجوز له. زين. زين، انا دا احكي لك هسه مثلا اللي يجون.